السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في قناة مارميطا مع وصفة جديدة مع الشيف محمد. غادي نقدم لكم اليوم وصفة سهلة جدا وصحية جدا جدا. هذه الوصفة عبارة عن طاجين سمك الشطون أو سمك الأنشوبة. أنا متأكد بلي هذه الوصفة غادي تعجبكم بزاف وغادي تجربوها إن شاء الله في البيت ديالكم. هذه الوصفة سهلة ولذيذة وصحية. بسرعة نمروا للتحضير. قليلا من القزبر، قليلا من الكمون، فلفل حار، نحتاج إلى القليل من الزعتر أو الأوريغانو، زيت الزيتون طبعا، ورقتين صغيرتين من ورق الغار أو ورق سيدنا موسى، 4 أو 5 فصوص من الثوم، ملح حسب الرغبة، حبة ليمون، طبعا سمك الشطون أو سمك الأنشوفة. إذا بسم الله نشرع في تحضير هذا الطبق أو طاجين الشطون أو طاجين الأنشوفة. بسم الله. نقوم بتحضير الشرمولة. القزبر أو القزبور الذي فرمناه مسبقا، نضيف القليل من الزعتر البري أو الأوريغانو، ثلاث أو 4 فصوص ثوم محكوكة. أنا هنا عندي 4 فصوص ثوم حكيتها. نضيف القليل من الكمون، قليل من الكمون، نصف ملعقة صغيرة من الملح، نضيف عصير حبة الليمون أو الليمونة اللي عصرتها، زيت الزيتون، نضيف شوية زيت زيتون، وأخيرا نضيف الماء، مقدار كأس من الماء. هذا الحجم، كأس كبير هذا الحجم. ثم بعد ذلك نخلط المكونات جيدا. الآن أصبحت الشرمولة أو خلطة جاهزة لإضافتها إلى السمك. ثم بعد ذلك نضيف الخليط إلى طاجين السمك. في هذه الطريقة وزع الشرمولة على طاجين.
صدقوني هذا الطاجين من ألذ ما يكون، لذيذ جدا وصحي في نفس الوقت، لا يحتوي إلا على مكونات صحية جيدة. ثم بعد ذلك نضيف ورق الغار والفلفل الحار حسب الرغبة، اختياري. ثم نضيف قطعتين من الليمون للتزيين فقط. ثم بعد ذلك نضع الطاجين على النار، المرحلة الأخيرة، ونتركه لمدة تقريبا نصف ساعة، 30 دقيقة. ابقوا معنا. طاجين كما كتلاحظوا هو في المراحل الأخيرة، هو دابا قريب يوجد، يجي رائع جدا. كنتمنىكم تجربوا في البيت ديالكم وما غتندموش ان شاء الله. وكما كتلاحظوا الطاجين ديالنا هو واجد. كنتمنى تجربوه في ديوركم، كنتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة، وشكرا على المتابعة ديالكم للوصفات ديالي، ومرحبا بكم معنا مرة ثانية مع قناة مرميطا والشيف محمد. وإذا عجبتكم الوصفة كنتمنى أن تشاركوها مع الأصدقاء ديالكم، ودعملوا اللايك للفيديو، وتشتركوا معنا في القناة إذا كنتم ما مشاركينش معنا في القناة. شكرا.